عملنا ال surjet نتاع ال bac، donc نلقاو لهنا les crans، donc هذوما 3 سنتيمتر وهذوما les crans à 6 centimètres. Donc احنا باش نعملو on va faire le repassage à 6 سنتيمتر. عندك مسطرة مسيو تبسس. Donc على ال cran ثاني لا نلقاو نفس les crans في l'entrejambe. Voilà، من بعد نشد من ال côté و l'entrejambe pour s'assurer لي ال valeur نتاعي قد. Donc ندور وقتها بساق كاملة. Donc voilà، بعد نمشيو لل machine. Vu الساق ال forme نتاعها، donc هابطة ماهيش مستوية، ماهيش parallèle deux jambes، donc هابطة inclinée شوية. Donc باش نعمل l'ourlet، ال partie هذه باش تكون صغيرة par rapport لل partie نتاع ال jambe، معناها ال distance هذيا باش تكون اصغر من ال distance هذه. شفتوا لهنا كيفاش اكبر كلارا. Donc لهنا باش نعمل، donc يجيو لهنا في ال côté. Voilà، donc نحلو شوية، c'est clair. Donc كيف كيف لهنا. Voilà، بعد خيط. Donc باش نخيط نجم نقلب ال pièce على l'endroit. Donc نبدا من ال côté شو لهنا، juste باش نحل شوية هكا. Donc باش نبعد les pièces على بعضها، نخيط surjet. Voilà، شفتوا لهنا. Donc باش يجي محلول شوية plus ou moins. Sinon في ال patronage، donc نحاولوا باش ما نصلحوا ال pièce نتاعنا في ال patronage، معناها الساق تهبط ومن بعد تتحل. C'est clair. Voilà، donc هذه الخياطة الاولانية. من بعد شو عندي؟ Donc عندي شطر نتاع ال valeur. Donc باش نجي لهنا، donc شفتوا لهنا 3 سنتيمتر. Donc لهنا باش نعمل نجي نحل بالكدا ال couture ونجي في وسط الخياطة قد قد. Voilà، صح، كيف كيف l'autre côté. Donc نجبد شوية بيدي نخيط في وسط ما بين entre les deux pièces، معناها في وسط ال couture. Voilà، donc juste توا ça reste ال repassage. Donc نعاود نحدد ال revers نتاعي، شفتوها؟ Donc بلاش couture، sans couture. Donc juste نعملو ضربة حديد. نحدد بالكدا ال revers. Voilà، من بعد نرجع لل cassure. Donc une fois حضرت هذايا، donc نعاود نجي لهنا نطوي pièce نتاعي على ال cassure. كيف كيف. Voilà، donc هذايا ال revers نتاعنا.